كده يا سلوكة. مصر خسرت اهي، خسرت، ربنا يعوض علينا بقى. اشرب سحلب، سحلب، اشرب، اشرب، خد خد براحتك، وفرت هتقع، هتقع. رسم لك على وشك اهو، وريني الرسمه اللي على وشك كده، وريني اعمل كده في وشك. هي مصر خسرت لعبة. حبيبتي كل دي كوره، وارد ان فريق يخسر وفريق يكسب عادي، مفيش اي حاجه يعني. خسرنا المره دي، ان شاء الله المره الجايه نكسب. فهمتي؟ عمر عمال يشتم في واحد اسمه حسام حسن المدرب. ده عمر ده ابن كلب لما اشوفه. هو فين؟ قاعدين بره هو واصحابه وعمالين يشتموا في المدرب ومحمد صلاح يا بابا. هم ذنبهم ايه يا بنتي؟ دي كوره، مره كسبان ومره خسران. هم لما بيكسبوا يبقوا حلوين، ولما يخسروا والناس تقعد تشتم فيهم غلط، ما ينفعش. ده سبب. بعدين الفرقه اللي احنا كنا بنلعبها دي فرقه قويه، كانوا عمالين ايه يهاجموا. فالمدرب ده فاهم اكتر مني واكتر من اي حد من اللي هو بيقعد يشتم فيه دوت. فلو كان كسب كان هيبقى حلو وبسمسم، ولو خسر نقعد نشتم فيه، ما ينفعش. صح؟ صح. الناس عماله تشتم فيه دي، كل اللي بيشتموا فيه دوت ما يعرفوش اي حاجه. المدرب ده بقاله مع مصر 20 سنه، كان هو تحت المدرب اللي هو الرئيسي، وعارف اللعب بيبقى ماشي ازاي وبتاع، وهو ادرى بالامكانيات بتاعته. وشفنا الجون جاي في الاخر بسبب غلطه. المدرب كان واقف قصاد الجون كده، فالجون ما كانش شايف، وراح اللاعب ساديو ماني اللاعب المحترم الخلوق راح شاطها في الجون، دخل الجون. شفت يا سلوكة الجون؟ شوف عادي بقى. واللاعب الجون ده برضه مش ذنبه حاجه، برضه هو بيعمل اللي عليه، والتوفيق ده حاجه بتبقى بتاعت ربنا. فهمتي؟ ما ينفعش بقى نشتم على ده ولا نشتم على ده، ونقعد نقول ايه اشمعنى ومش اشمعنى ونقعد نشتم والكلام ده كله. وان شاء الله مصر لو كسبت الماتش الجاي يبقى احنا خدنا ايه؟ رقم الثلاثه، ناخد المركز الثالث كويس. وان شاء الله بعد كده نعوضه. ما خدناش المره دي، احنا خدنا البطوله دي 7 مرات. فهمتي؟ روحي وابعتي لي الواد عمر، قولي له كلم ابوه، شوفوا ابن الكلب بيعمل ايه. يا عمر كلم ابوك. اقعد اما نشوف اخوك فين. ايه يا بابا؟ ايه ياض، انا سامعك اختك بتقول عمال يشتم في المدرب وعمال يشتم في محمد صلاح ويشتم في اللعيبه. انت مال امك انت؟ يكسب ولا يخسر وتشتم ليه؟ هو مش فاهمين اي حاجه، بيخسرونا. طب انت هم اللي مش فاهمين، انت اللي فاهم؟ الناس دي بتلعب بدلها يجي 25 سنه ولا 30 سنه. المدرب فاهم هو بيعمل ايه واللاعب فاهم هو بيعمل ايه. وده متدرب كويس وده متدرب كويس. والفرقه هو عارف ان الفريق بتاعه ضعيف، فكان بيلعب على ايه؟ على دي استراتيجيه كويسه. يقعد يلعب على ايه؟ ان هو يقعد يدافع يدافع يدافع، ويجي في الاخر ينهك الفرق اللي قدام تتعب، يروح داخل بالاستراتيجيه ديت ويروح جايب ايه؟ جول. الفريق الاهلي، انت مش بتشوف الفريق الاهلي قوي؟ هو الاهلي بيلعب بالاستراتيجيه دي، يفضل يلعب كده. في فرق كتيره بتلعب يقعد يدافع طول الماتش، ويجي بعد كده اما الفريق الثاني ده يتعب يروح ايه؟ داخل ايه؟ وجايب فيهم الجول. فهمت؟ صح يا سلوكة؟ حتى سلوكة بيقول لك مش فاهم اي حاجه. خد يا سلوكة ثواني، خد يا سلوكة اللبسه بتاعتك دي، سيب لنا ام بتاعت البناطيل بتاعتك، كل شويه شخ كل شويه شخ كل شويه شخ. فهمت؟ فانت بقى ولا تزعل ولا تعمل، كبر دماغك. وبعدين مش عايزك ايه يبقى في اي تعصب. يعني ايه تعصب؟ ما تتعصبش بقى. الفرقه خسرت كسبت ما تتعصبش. الفرقه اللي بتلعب دي كلهم مليونيرات، يعني مش خسر الماتش هيبات في الشارع ولا بتاع وتبقى متعصب. مش عايزين اي تعصب، ماشي؟ اتفرج، كسب خسر كسب كنبه، خسر خلاص، بكره يعوض لما يلعبوا الماتش. لما يلعبوا ان شاء الله، لو لعبوا وان شاء الله ممكن نكسب، ناخد المركز الثالث. المركز الثالث ده ناخد ايه؟ برونزيه، ميداليه برونز. الاولانيه ذهب، الثانيه فضه، الثالثه ايه؟ برونز. فميداليه حلوه شغال عادي، فاهمني؟ فما فيش تعصب ولا في اي حاجه. كسب خسر ادينا احنا ايه؟ بنتفرج. لو كسب كان به، خسر عادي ولا يزعلك في اي حاجه. فهمت؟ المهم ما تبقاش متعصب تقعد تشتم، ماشي؟ نقعد نشتم في اي حد، ماشي؟ ولا بيفهم ولا بيفهمش. الناس دي شغله، هو فاهم هو بيعمل ايه. بعدين الجون كان في الحكم كان حاجب الركب، كان حاجب الرؤيه عنه، فساديو ماني دوت استغل البتاع دوت الخطأ ده،
وراح شاطها جت جول. هو ده، غير كده كنا احنا تعادلنا وكنا نلعب ممكن ضربات جزاء، وكان ربك قادر ان احنا نكسب، بس الحمد لله اللي هي جت على قد ايه كده، فاهم؟ وفرقه السنغال دي فرقه مسلمه زينا وناس كويسين يعني، ما ينفعش نشتمه. وساديو ماني دوت اللي بيلعب مع صلاح شخصيه محترمه وكويس، بيبني جوامع وبيساعد الناس الفقراء، ما ينفعش تشتم عليه برضه. ماشي؟ ده هو بيأدي ليه؟ بيأدي ايه؟ الشغل بتاعه والفرقه بتاعته، عايز زي ما احنا عايزين نكسب، هو برضه والفرقه بتاعته عايزين يكسب. وفي نفس الوقت احلى حاجه في الفرقه دي ان هم عندهم اخلاق، ما فيش حد فيهم يقعد يعني. احنا لو مصر كانت كسبت عندنا في الجماهير في حاجه وحشه، خصله وحشه، يقعد يضايقوا فيهم ويقعدوا يعملوا لهم حاجات استفزازيه. انما دي فرقه ما حدش ولا استفز ولا اي حاجه، فاهم؟ بس فالى هنا تنتهي الحلقه بتاعتنا ان شاء الله، ويا رب تكونوا استمتعتوا، وان شاء الله مصر تكسب الفرقه الجايه وناخد برونزيه باذن الله، وان شاء الله تتعوض. كسبنا 7 مرات، ان شاء الله قادر ان احنا نكسب 10 مرات ان شاء الله، نوصل لكاس العالم برضو. الفرقه عملت اللي عليها وخلاص، الحمد لله على قد كده. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس.